حبيبتي الغالية، شلونك؟ مرحبا. يقولون جبر الخواطر، ايش معنى جبر الخواطر؟ جبر الخواطر على الله سبحانه وتعالى، الله يجبر خواطرنا جميعا. جبر الخواطر تتوحل عند ظروفه، تجبر خواطر بروح ربكم ستلفون حق صديقي مسكين تعبون، بجبر خواطره واسأل أخوي شلونك، ايش اخبارك، عصر طيب، ايش فيك يا اخوي؟ هذه الذبانة تدور شيء حلو، اشوفها تدور حلو تبيني انا حلوة. يلا والحمد لله رب العالمين، الله يحلي ايامنا جميعا ان شاء الله. امين. اخوي عسى ما شار، ايش فيك يا اخوي؟ انا لك يا اخوي عسى ما شار، قول لي ايش في خاطرك؟ حلو اشتر خاطرك حق زوجتك انت، شفت مزوزيه، شفت مكسور خاطره، ايش فيك يا مفلون؟ عسى ما شار، انا لك في الشر ما ينولك، انا بعيولك، حق اخويتك، اختك، اختك، اوصيك على اختك، خواتكم اوصيكم عليهم، نعم. تعال حق اخوياتكم تجيبونهم خاطرهم بشاور، ايش فيك يا اختي عسى ما شار؟ اشتريك انا اشتريك. أشيت بماي عيني، عطوا طلعوا كلام الطيب حق إخوانكم، حق خواتكم. يعني كلمة الكلمة الحلوة تجبر الخاطر؟ الله تجبر خاطر، والله ما مش أحسن من الكلمة الطيبة. إيه نعم. إيه. الأحسن من الكلمة الطيبة ما مش. إيه. واحد زعلان. إيه. نعم. هذه ذاك اليوم يقولون لي قصة، يقول واحد بصوحي ريول قاعد يشخط في الأرض، يقول هذي الجنة، تبيها مرة؟ لا تقول ايش فيك يا ولدي ايش تسوي؟ قال انا اقسم الجنه وابيعها. قالت له كم تبيعها؟ قال 20 دينارين. قالت له انا بشتري هك 20 دينارين. اعطي دينارين راحت. قام وحلمت في الليل انها هي في الجنه. سبحان الله. انا قال يا على بروح لا بعطي بشتري. راح قال له بيعني بعد مثل ما قال له ما بيع. قال ليش ما تبيعني؟ قال زوجتك بيعي تشتري الجنه، الجنه قيمتها دينارين، جنه قيمتها وايد. هذه انا زوجتك تبي تجبر بخاطري، شافتني تبي تجبر بخاطري، اعطتني دينارين وروحت قالت انا بشتري منها وروحت ما شرت الجنه. الجنه عند رب العالمين هو اللي وزع. هذا اللي مو بصاحي هذا الكلام اقوله حق. سبحان الله. اي هذه شرف، تبي تشتري خاطره، تبي تجبر بخاطره، بتفرحها فقير على قد حوله تدري بظروفه صعبه، فقامت اعطتني الدينارين وراحت. شو يغير في الواحد اللي جبره بخاطره؟ هاي ما شي غير في الواحد اللي جبره خاطره؟ تغير نفسيته، تغير نفسيته من حال لحال. انت تدري العلاج احسن العلاج علاج النفسيه. اي رب علاج المرض علاج نفسيا تصحى وفيتك. اعطيتني كلام، ليش رب العالمين وصلنا على الكلمه الطيبه؟ اي لان الكلمه الطيبه مردود لي ولك، انت تبسسم في وجهي تعطيني كلام طيب انا اشفي واستانس وافرح، وانت نفس الشيء ليش؟ لان قلت كلام طيب استحبيت استانس ان انت تقول كلام طيب وابتسام، فانت لي ولك مردود لك بعد انت وبلي بروحي. الحمد لله. جزاك الله خير. ويوك يا حبيبي. الله يسلمك. يسلمك الرحمن.